هذه مولاها دار العالم كامل هو مرته. العام سنة الصيف في تيزي ماشي في باريس. مرحبا بكم في تيزي وزو. كي تجوا لتيزي وزو لازم تحبسوا هنايا في عكورن، تشريو الفخار، تجربوا مأكولات تقليدية، même تشوفوا السكان الاصليين تاع تيزي وزو وبجايه. ربي يحفظك خويا لامين، مرحبا بك عندنا. افضل صانع محتوى في الجزائر كاع. جبت لهم اتاكور مسنيه من عند ميناس direct. موسى وعادل داوني لهاد الحانه traditionnelle باش نجربوا اغروم قران. هي الكسرة يقولوا لها اغروم قران. بسم الله. خصها زيت زيتون والبن صح. تخيلوا معايا شبيبة مور ما كملنا ال journée تاعنا في اعكورن جينا direct لهاد الفيلا هادي مولاها دار العالم كامل هو مرته. هذا حلم من احلامي. مولاها تاني صياد، واش يصيد؟ يجيب الكرون ديالو وين يروح البلاصة يجيب اي حاجة من هذيك البلاصة. هذه خدمها كاع traditionnel هاد الصاله. شوفوا معايا هاد الكوزينة بسم الله ما شاء الله معمره مكتفه. هذه اللي محبي البيتزا، اي واحد محب البيتزا هنايا داروا لك cheminée spéciale. شوفوا لها الفيلا اللي وريتها لكم في النمسا هكاك exactly راهي في الجزائر. وهذه الحلقة هي الصح شبيبة، la piscine الواعره في وسط الجبال تاع تيزي وزو ما شاء الله. هيا ها ما حاجة يستخلوها. تيزي وزو خويا، يا تيزي وزو تيزي وزو تيزي وزو كيف كيف. وهذا الخير كامل تقدروا تعيشوه même نتوما. تيليشارجيو l'application تاع كريا وخيروا الفيلا اللي حبيتوها. تهلاو في روحكم، بلادنا زينة. سلام.